السلام عليكم. بما ان احنا في الحجر الحين وما في مجال واحد يعني يطلع بالشارع، انا حبيت اقول لكم سالفة شوية طريفة، ابتعد شوي عن قصص القتل والجرائم وكذا. بعطيكم موقف حصل لي شخصيا يعني في امور الصحافة، وهذه من الامور المواقف الطريفة. صحيح انها كان فيها ورطة، لكن كان يعني أشبه بمقلب بحياتي ما مر علي مثله. اسمعوا السالفة. أنا لما كنت في الجريدة في أيام تقريبا 2007 2008، كان عندنا وقتها أحداث الله يكفينا شرهم، اللي هم الإرهاب، ما الإرهاب والجماعات الإرهابية اللي دخلت علينا في الكويت، وهذه قصة معروفة. لو تدخلون على جوجل أكيد راح تسمعون وتقرون يعني سوالف كثيرة حصلت، والحمد لله أنه تم يعني القضاء على هذه البؤر الإرهابية. المهم، فكانوا في هالفترة هذه كل الصحافة تدور على السبق، يعني الصحيفة الناجحة هي اللي يعني تجيب الأخبار أول بأول. وانتم عارفين أيام السوشيال ميديا ما كانت فعالة، فالشغل كله على الجرايد. اليوم الثاني يطلع الخبر في الجريدة، وخذ عاد هذا الصحفي ياخذ له سبق بصور المتهمين، هذا ياخذ له سبق بخبر القبض على متهم يعني من هالجماعات الإرهابية. فكان في تنافس بيني وبين أحد الصحفيين، وكذلك هو صحفي شاطر للأمانة، وكنا احنا الاثنين يعني كنا متصدرين السبق في القضايا هذه الأمنية. احنا كنا متخصصين في يعني قصص الأمنية والجرائم الأمنية والكذا. المهم لكم بالطويلة، فمن كثر ما كنا احنا يعني نتنافس، اتفقنا انا وياه، قلنا له يا ابن الحلال، انا يعني عرضت عليه صراحة، ويا ريتني ما عرضت عليه هالفكرة. قلت له ايش رايك انا بدال ما احنا نتنافس ونشتت الجهود، انا وياك نشتغل على خبر واحد، يعني لما ينزل في نفس الصحيفة احنا ننزله باسمنا ويا بعض، فخلنا نتعامل في المعلومات من خلال مصادرك ومن خلال مصادري. قال بالعكس ما عندي مشكلة. اوكي، قال اوكي. وهو ما شاء الله يعني صحفي شاطر، وانا كذلك كنت يعني هم شاد حيلي في الامور هذه. المهم ونجيب المعلومات انا وياه، لكن ذاك اليوم من كثر ما احنا كنا يعني ندور الخبر، جبنا معلومة ان في مداهمة راح تحصل في احد البيوت في منطقة صليبية. هذا الشخص مشتبه فيه ان هذا احد افراد الخلية الارهابية. انا جبت المعلومة وهو جاب المعلومة، تأكدنا منها وتأكدنا من الموقع، وعلى طول ركبنا السيارة انا وياه ورحنا الى منطقة صليبية. كانت في ساحة ترابية. من كثر ما احنا جبنا الخبر قبل لا يتحركون رجال الامن، طحنا بورطة. تقول لي شنو الورطة يا ابو طلال؟ اسمع السالفة. دخلنا الساحة ترابية، وامام هالساحة عدة بيوت، واحد من هالبيوت اللي سيتم مداهمته من قبل القوات الخاصة. وانتم عارفين القوات الخاصة في كل بلدان العالم فيها فرق اللي هي الاقتحام، في فرق اللي يسمونها الشغب، في فرق يعني ناس شرسين يعني يتعاملون مع الحدث يعني بسرعة وفنية وكذا، وما يطلعون على أي شيء، لازم في شيء يكون يعني شيء قوي. فهذول نوعية من الأشخاص ما يتعاملون مع الأفراد العاديين، ما يتعاملون إلا مع متهم وإرهابي، وأنه ممكن في أي لحظة يطلق عليه النار فيرد عليه. يعني عرفتوا شلون؟
هذول شغلهم اكشن. شنو حصل معانا؟ اللي حصل الله يسلمكم، وصلنا الساحة ووقفنا قدام البيوت، لكن احنا ما شفنا ولا دورية ولا رجل امن ولا. استغربنا، اعتقدنا ان المعلومة اللي وصلتنا هذه مشكوك فيها، لكن المصيبة ان احنا جبنا المعلومة قبل لا تتحرك القوات لمداهمة البيت. وقفنا من نص الساحة في البداية. اول ما قعدنا نلتفت كذي ما نشوف احد ولا شيء، شوي ولا هالقوات اللي داشة علينا بسرعة، وتعرفون مدرعات القوات الخاصة وناس ملثمة ولابسين تعرفون البراقع، يسمون البرقع هذا الأسود، الغطاء هذا اللثام. المهم ويدخلون وكل واحد معاه سلاح ويجونا ركض. يا ساتر، واحنا بنص الساحة. الحين هم ما يعرفون احنا صحافة وما ادري شنو، ناس مدنيين اثنين واقفين، وهم جايين اصلا يلقون القبض على ارهابي، يعني اي شخص امامهم يكون مشتبه. احنا اول ما شفنا هالقوات وصلت واحنا بنص الحدث، على طول دخلنا بين سيارتين. هذه شورة صاحبي اللي معاي، حسبي الله عليه، قال لي تعال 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 دش دش. تخبينا كذي نفس الطريقة كذي بين سيارتين في أحد البيوت. احنا نبي نعرف الحين أي بيت في الساحة حواليه بيوت، لكن احنا ما احنا عارفين أي بيت. اللي من سوء حظنا إن أنا وياه تخبينا بالسيارة كذي تحت السيارة اللي في بيت اللي أصلا يبي يداهمون القوات الخاصة. طبعا احنا قعدنا كذي متخبين والساحة قدامنا والقوات الخاصة منتشرة بكل مكان. صاحبنا هذا كان مراسل لقناة إخبارية، قناة خاصة لكن إخبارية، فيعطيهم الأخبار أول بأول. هني ورطنا هالحبيب. شلون؟ طبعا احنا القوات الخاصة ما يدرون ان احنا متخبين، واحنا بيني وبينكم كنا خايفين انه يصير اطلاق النار واحنا تكون بين هالارهابيين وبين هالقوات خاصة، وما نقدر نطلع على طول، اخاف يشتبهون فينا يطلقون علينا النار، لان كانوا مستعدين لاي حركة. فتورطنا فعلا. لكن اللي زاد الطين بله هذا صاحبي اللي كان معاي. ايش كان يسوي؟ انا ما انتبهت عليه، كنا منخشين كذي، يعني كنا متخبين انا وياه وهو وراي اسمعه. انا قاعد اطالع شوي كذي، اطالع من ورا السيارة. المهم ولا الحبيب كان يتكلم بالتليفون. يكلم منو؟ يكلم القناة اللي قاعدة تنقل الخبر لايف على الهواء مباشرة. فيقول لهم انا الحين متواجد في موقع الحدث، وان الحين قوات خاصة تبي تداهم، وان قالوا له شلون انت في موقع الحدث وكذا. قال اي انا تورطت لان دخلنا الساحة وداهموا رجال الامن، فاحنا اضطرينا ان نتخبى بين السيارات في احد البيوت. وهو قال الكلام هذا على الهواء. وتعرفون وزارة الداخلية عندها جهاز اعلامي، اسمعوا الكلمة هذه. هم اسمعوا الكلمة هذه، بلغوا العمليات بلغوا الفرقة اللي قاعدة تقتحم، قالوا لحظة شوي لا تداهمون، في صحفيين اثنين متخبين بين السيارات. انا الى الان مدووش اشوف هالمدرعات وهالرجال الامن واسلحة ومجهزين نفسهم يبي يقتحمون باي لحظة. وهذا صاحبي وراي ما كنت منتبه ايش قاعد يسوي اصلا، لانه كان يتكلم شوي بالتليفون، وانا كل شوي اطالع من طرف السيارة كذي، اطالع اشوف صار. يا جماعة قعدت اطالع شوي كذي، ولا هذول رجال الامن قاعدين يتلفتون. استغربت، كأنهم يدورون من بين السيارات، يدورون شيء انا ماني عارف شنو. قاعد اطالع وكذا، قلت كان التفت على صاحبي وراي هذا، قلت له يا ايش قاعد تسوي انت؟ كان يقول له لحظة شوي، لانه كان بث مباشر. فقاعد يقول له يا ابن الحلال ترى قاعد يدورون بين السيارات. شو يدورون هذول؟ شوي يا جماعة، ولا الحبيب اللي وراي
قاعد يعطي إحداثيات موقعنا، يسولف يقول أنا وبين السيارات. هم سمعوا فبلغوهم قالوا في سيارات، وهو يقول إن أنا بين سيارات شوي ولا جايينه. والله يا جماعة انهم دشوا علينا واحنا منخشين تحت السيارة كذي اثنين قاعدين طبعا على الارض هني عشان ما يشوفونا. المهم تعرفون قوات خاصة فرقة الاقتحام يخافون من الشخص، يعني لازم يكون مستعد. ما تدري يمكن ارهابي اللي كان متخبي تحت السيارة، يمكن هذا الشخص يمثل نفسه انه صحفي، ما يدرون. المهم اطلع بسلاح، ارفعوا علينا السلاح، اطلع. عاد اللي وراي هذا الدايخ سكر التليفون لا يسمعني بعد يزعل. لا الموقف اللي سواه الموقف اللي سواه صراحة كان موقف ولا بالأحلام ما مر علي صراحة. المهم ارفع ايدك، اصعد، قوم، انزل. ما بعدين طلعونا من بين السيارات وحطونا بنص الساحة. الحين طبعا بعد الشارع، يعني بعد الشارع عن الموقع كل الصحافة العالمية كانت موجودة، العربية أيامها والجزيرة وما أدري شنو، والقنوات الإخبارية العالمية كلهم جايين أصلا الكويت عشان يغطون حدث الإرهاب، فيصورون الحدث. يوم صوروا الحدث هم ما يدرون شنو القصة، هم شافوا القوات الخاصة يطلعون شخصين من بين السيارات ويصورون طال عمركم. ان طبعا قالوا الحدث على هو مباشر في القنوات، طبعا قالوا ان قوات الخاصة القت القبض على 2 من الارهابيين تحت السيارات، كانوا منخشين وتم السيطرة. المهم ويركزون علينا الكاميرات، الحمد لله ان الكاميرات كانت شوي بعيدة ملامحنا ما تطلع مضبوط. المهم ياخذونا الى نص الساحة، انبطح وانا كلمه يا ابن الحلال انا صحفي، انبطح. هذا طبعا هذا حبيبي ما يتفاهم وياك الحين. انبطح بعدين تفاهم، نام على بطنك، يعني نام بالارض على بطنك. وانا ذاك اليوم كاشخ وحالتي حاله. صاحبي هذا على طول انسدح نام على بطنه. انا شو اقول له؟ اقول له يا ابن الحلال لا تنام على بطنك علشان لا يصدق ان احنا ارهابيين. اقول له خلنا اطلع لك هويتي الصحفيه، مو راضي. لا تحط ايدك بمخباتك، خايف اني يعني اطلع اسلحه قصده يعني. وما الومهم بيني وبينكم، لكن الا يفتشوننا تفتيش يعني اللي هو المعتاد الاحترازي. نام على بطنك، اضطرينا ننام على بطوننا بنص الساحه انا وصاحبي. شوي ربطونا استغفر الله، زين ما تعرضنا للضرب يعني، وقعدوا يفتشونا. المهم شوي الحمد لله ان قلت له انا داخل جيبي في محفظتي هذه وفيها هويتي الصحفيه وطلعها وكذا، والحمد لله لما طلعها تاكد ان انا صحفي. قال ليش من خشني وانت شنو قصتك وانت وشلون عرفتوا ان احنا اللي بنداهم واصلين قبلنا؟ قلت له والله من القراده، هذه يسمونها اللقافه الصحفيه، على ابونا بنجتهد جبنا العيد. المهم ما كنت بالطويله يا رب لك الحمد الله فكنا. كانوا يعني مدير العلاقات العامه، ودائما هذول اللي لهم علاقه في الصحفيين ويعرفون الصحفيين، كان مدير العلاقات العامه ايامها الله يفك عوقه عادل حشاش ابو احمد، وكذلك اعتقد كان نائبه العقيد وليد الغانم، وكانوا قريب. اول ما شافونا من البعيد قال لحظه هذا الصحفي الحمراني وهذا اللي جنبه فلان. لحظه شوي، قال لهم ترى هذول صحفيين واحنا نعرفهم عدل يعني. قال لا هو ايش جابهم هني وكذا. المهم طحنا بورطه الله لا يوريكم، صار فيلم. وبعد ما طلعنا رحنا حق الكاميرات اللي كانت تصور، سألنا فيهم منو فيكم صور، ولا غالبيتهم اصلا كانوا مصورين وطلعوا. اليوم الثاني الناس تطلعنا بالتلفزيونات القوا القبض على ارهابيين، لكن سكتنا، احنا سوينا نفسنا ما ندري، والحمد لله انه ما كان يعني اشكالنا مبينه يعني. المهم هذه من المواقف الصعبه اللي مرت علي، وانتظروني ان شاء الله بعد شوي بقول لكم قصه ان شاء الله تعجبكم. هذه نهايه سالفتنا، وفي امان الله، مع السلامه.